السلام عليكم متابعي قناة الطب البديل وخلطات التجميلية الطبيعية. بتمنى من الزوار الجداد تضغطوا على المربع الأحمر وتفعلوا الجرس ليصلكم كل جديد، ولا تنسوني باللايك. حلقتنا اليوم عن السعال عند الأطفال وخاصة أثناء النوم، وعلاج السعال، علاج منزلي طبيعي طبي، وأسباب السعال عند الأطفال ومتى نراجع الطبيب. السعال عند الأطفال يعتبر السعال رد فعل طبيعي للجسم يعمل على تنظيف مجرى الهواء من المخاط المهيجات مثل الغبار أو الدخان، ونادرا بتكون علامة على شيء خطير. غالبا ما يكون السعال عند الأطفال بسيطا ولا يحتاج إلى تدخل علاجي. في بعض الحالات تتطلب تدخل طبي مثل حالات السعال يلي لا تخف حدتها أبدا، والحالات يلي يرافقها الصفير وغيرها. هلأ السعال عند الأطفال أثناء النوم، في كتير طرق يلي بتخفف من حدة السعال عند الأطفال، سواء كان أثناء النوم أو في أوقات مختلفة. وكمان تتجنبوا إعطاء الدواء السعال للأطفال يلي تقل أعمارهم عن 6 سنوات إلا بوجود وصفة طبية، كرمال تتجنبوا الآثار الجانبية الخطيرة. هلا أسباب السعال عند الأطفال، غالبا تكون أسباب السعال لدى الأطفال مماثلة للأسباب السعال عند البالغين. في بعض الأسباب تكون شائعة عند الأطفال يلي هن التهاب القصبات، وبالإنجليزي برونكيولاتيس دي. عند إصابة القصبات الهوائية بالفيروس تصبح الممرات الهوائية ملتهبة، وكمان بتنتفخ وتمتلئ بالمخاط، ومما يجعل التنفس أمرا صعبا في أغلب الأحيان الرضع والأطفال الصغار، لأنه بيكون أنفهم كتير صغير وممرات الهواء كتير صغيرة عندهم، فيمكن أن تسد بسهولة. والأعراض اللي بتظهر على الطفل المصاب بها انسداد الأنف وسيلان، بالإضافة للسعال وارتفاع درجة الحرارة. علاج نزلات البرد يعالج عن طريق راحة الطفل وإعطاء السوائل. علاج العدوى البكتيرية هو العلاج باستخدام مضادات الحيوية. الخانوق بالإنجليزي هو الكريب، حالة بتسببها عدوى فيروسية تؤدي إلى انتفاخ أنسجة الحنجرة والقصبة الهوائية، وهذا الانتفاخ يجعل مجرى الهواء ضيق، لهيك بيصعب على الطفل التنفس ويصاب بالسعال الشديد ويصدر صوتا عاليا يشبه الصرير. السعال الديكي هو عدوى تنفسية تصيب الجهاز التنفسي، وطريقة السعال شديدة ويتبعها نبرة عالية من الشهيق وبتشبه صوت الديك. التليف الكيسي، في بعض الأحيان يمكن أن يكون السعال المستمر عند الأطفال علامة على وجود حالة خطيرة طويلة المدى مثل التليف الكيسي، وهي حالة وراثية بتؤدي لتراكم المخاط اللزج في الرئتين الجهاز الهضمي. إمتى بنراجع الطبيب؟ في كتير حالات وأعراض إذا ما ظهرت على الطفل المصاب كانت مرافقة للسعال، هون نراجع الدكتور يلي هن معاناة الطفل في صعوبة التنفس، زيادة سرعة التنفس بشكل يفوق المعتاد، وإذا تغيرت لون الشفاه أو الوجه أو اللسان إلى اللون الأزرق، وكمان ارتفاع درجة حرارة الطفل خاصة إذا كان عم يصعد من دون سيلان في الأنف، وكمان معاناة الطفل من الحمى إذا كان بيبلغ من العمر أقل من 3 أشهر، وكمان خروج صوت مشابه لصوت الديك عند التنفس بعد السعال، وأيضا خروج دم مع السعال، وكمان إذا صدر من الطفل صوت صرير أو صفير عند التنفس، وكمان ظهور بعض العلامات مثلا يصبح الطفل ضعيفا أو غريب الأطوار أو سريع الانفعال، بالإضافة لظهور بعض العلامات التي تدل على الجفاف مثل الدوخة والنعاس وجفاف الفم، بالإضافة إلى البكاء بدون دموع. علاجات المنزلية ومنع الجفاف يعني إعطاء الطفل الحليب الكافي من حليب الأم أو الحليب الصناعي، أو بالنسبة للأطفال الأكبر سنا بنقدم لهم الماء والعصير المخلوطة مع الماء، لأنه بتساعد السوائل الجسم على محاربة المرض، وبتبقى ممرات الهوائية رطبة وسليمة. تانيا تخفيف الاحتقان، بتستخدموا للطفل قطرات أنفية أو تستخدموا شفاطة الأنف للطفل. هلأ 3 تسهيل التنفس في جهاز المرطب. في جهاز بالأسواق هي عبارة عن وبيعطي للغرفة جو رطب، وبالإضافة للرطوبة إلى الهواء، لأنه بيساعد على منع الجفاف وممرات الهواء لدى الأطفال وتخفيف المخاط، وبالتالي تخفيف من السعال، وممكن تعريض الطفل لبخار. مثلا بتدخلوا الطفل على الحمام وبتشغلوا المي الحامية حتى يتبخر الحمام، وبتقعدوا الطفل بالحمام لحتى يستنشق بخار،
لحتى يصير في جو رطب، كتير مفيدة لمدة 30 دقيقة. رابعا مساعدة الطفل على أنه يرتاح، إذا يجب تهدئة الطفل قدر الإمكان، وكمان تجنيبه المواد المهيجة مثل الدخان، تهدئة وتلطيف الحلق. استخدام العسل، لأنه العسل يساعد على تهدئة الحلق، وكمان يحتوي على مضادات الجراثيم وبيساعد على مكافحة العدوى، وكمان تحذير ما بينعطى تحت عمر السنة أبدا. وهلأ كمان رح أحكي لكم عن فوائد الليمون. الليمون هو من الفواكه الحمضية المليئة بالفيتامينات السي، يلي بيقوي جهاز المناعة ويمنع البرد والسعال. كمان يحتوي الليمون على مضادات حيوية قوية، كونه مضاد للبكتيريا والفيروسات المسببة للسعال. هلأ فوائد الزنجبيل. يمتلك العديد من العناصر والمركبات الكيميائية مثل يلي بتمتلك جميعها الصفات الطبية، تساعد في علاج السعال، على القدرة في تلطيف التهاب الحلق والحدة من السعال، لأنه يحتوي على خصائص مسكنة. وكمان كتير مفيد إنه نقدم للطفل الزهورات واليانسون، وكمان الماء كتير ضروري لحتى تمنعوا جفاف الحلق. وهلأ خلينا نحضر الوصفة مع بعض. أول شي بدنا ندفي مي، هلأ بدي احطها على النار لحتى تدفى. ورجعلكم وحطيت المي على النار، وهلأ بدي احط الوصفة. وهلأ بدي اعمل هاي الوصفة. السعال غالبا بيكون ب4 ايام. انا حضرت لكم كذا وصفة لتعطوها للطفل خلال يومه، لانه بدكم تنوعوا له كل شوي كرمال ما بيتجفف الحلق. وهلأ اول وصفة رح اعمل لكم عصير من الليمون. هاي معلقة العصير الليمون. كمان بدي معلقة عسل. وهي معلقة عسل. وفيكم كمان تضيفوا عسل إذا كان كتير متأزم مع الطفل حلقه. أنا رح أضيف معلقتين. هلأ بتكون دفت المي. وهلأ هيك دفت. تمام. وهي نحركها كتير منيح.
الوصفة صارت عندي جاهزة. الطفل كتير بيرغب لطعمتها ومفيدة كتير كتير. هاي أول وصفة عملناها. هلأ بدي أعمل الوصفة الثانية. هلأ الوصفة الثانية إخواتي نحتاج لشور الليمون. حضرت لكم وصفتين بالليمون يعني مشان تشكلوا للطفل. واخواتي هدول الوصفتين مدروسين بشكل جيد، رح تلاقوا الطفل كتير فرق عليها ورح يرتاح كتير عليها ان شاء الله. بتمنى تجربوها. هيك تمام. عم بعملكم الكمية لكوب واحد. هلا هيك حاج. كمان بدي معلقة عصير الليمون. وهي معلقة عصير الليمون. وبدي احطهم هون منشان اغليهم على الغاز. لا راحوا الليمونات، رح اضيف شوية ليمون. لا ضفنا معلقة عصير ليمون لانه بقيوا هون. وهلأ كمان بدي معلقة زنجبيل. معلقة صغيرة. وهلأ بدي اضيف عليهم ماء. حركها شوي. هيك صار عندي شكلها. وهلأ بدي احطها على النار لمدة 10 دقايق وارجع لكم. هلأ اخواتي هيك صار له 9 دقايق. هيك تمام. هلا اخواتي هيك تمام، صار له 10 دقايق. انا ما رح اخليه هيك، طبعا كتير تقيل هيك على الطفل. بدي اضيف نص مي، نص من هاي الوصفة. تمام. بدي ضاعف الكمية بالمي. وهلأ هيك بدي احط لها كمان عسل، معلقة كبيرة. انا هاي المعلقة اللي معي شوي صغيرة. هيك تمام. ونحركها كتير منيح.
بدي احركها كتير منيح. وهي الوصفة الثانية صارت جاهزة عنا، وإن شاء الله بس تجربوها رح تشوفوا التحسنات على الطفل. هلأ هيك صار عندي هاي الوصفة وهاي الوصفة، اثنيناتهم مقبولين والطفل بيرغب لهم. تقريبا طعمتهم مثل الليمونادة ومع العسل الطفل بيرغب لهم تمام. هلا هيك هدول الوصفتين صاروا خالصين. ومثل ما قلنا كمان الزهورات كتير مفيدة واليانسون لحتى نطري الحلق. وكمان نعطيهم خلال اليوم معلقة من العسل. وهلأ بدي احكي لكم زيت السمسم كتير له فوائد للسعال ولترطيب الصدر، وبيخفف كتير السعال. هلأ السعال بيزداد عند الأطفال وقت النوم، قبل لا ينام ندهنله على صدره زيت السمسم. كمان بدنا قطعة قماش وبندفيله اياها منيح منيح، وبعد ما ندهن صدره وندهنله ظهره نحط القماشة على صدر الطفل وبندفيه كتير منيح. وقت النوم بتخف عليه كتير السعال ان شاء الله. هلأ حكينا عن الزهورات وحكينا عن المي الدافية مع العسل والليمون، وحكينا كمان وكمان مع مغلي الزنجبيل والقشور الليمون والعسل. وحكينا عن السمسم، طريقة السمسم. وبالإضافة كمان وقت السعال كمان فيكن تشربوا الطفل معلقة من زيت السمسم، كمان بتطري الحلق كتير. وهلأ هيك حضرنا كل الوصفات وخلصناهم. هلأ هدول الوصفات المنزلية الطبيعية. وصلنا هون لنهاية الحلقة، وبتمنى إن شاء الله تكونوا استفدتوا، والله يعافي جميع الأطفال يا رب. وبتمنى تحطوا لي لايك، وبتمنى من الزوار الجداد تضغطوا على المربع الأحمر وتفعلوا الجرس ليصلكم كل جديد. مع السلامة.